السلام عليكم، جاي لكم بأحداث الحلقة الأخيرة من مسلسل وننسى اللي كان. رغم إننا لسه في الحلقة ال11، لكن خلونا نشوف المسار المتوقع لحد الحلقة الأخيرة حسب الأحداث اللي شفناها. البداية هتكون مع قرار بدر اللي شفناه كلنا في الحلقة اللي فاتت، إنه مش هيقدر يقتل جليلة زي ما طلبت منه. اللحظة ديت هتكون نقطة التحول الكبيرة في المسلسل، لأنها مش بس هتنقذ جليلة، لكنها كمان هتكون السبب في بداية العداوة المباشرة ما بين بدر وشاهر، والموضوع هيتحول لصقر شخصي ما بينهم. جليلة ساعتها هتعرف إن بدر ضحى بحاجات كتيرة جدا علشانها، وضحى بعلاج والده وبفلوس كتير أوي كانت ممكن تغير حياته، بس اختار إن هو ما يأذيهاش، وده هيخليها تشوف فيه الشخص الوحيد اللي حس بيها بجد وسط كل الناس الطمعانة حواليها، سواء أهلها أو اللي شغالين معاها. ومن هنا بتبدأ علاقة الحب ما بينهم، مش حب سريع لكن مشاعر هتتكون واحدة واحدة، إعجاب، بعد كده اهتمام، بعد كده غيرة خفيفة، وهيقربوا من بعض واحدة واحدة. خصوصا بعد ما شفنا غيرتها عليه قبل كده. العلاقة هتفضل في السر فترة طويلة بسبب فرق المكانة ما بينهم، نجمة كبيرة وحارسها الشخصي. في نفس الوقت بدر هيبقى خط الدفاع الأول عنها ضد شاهر اللي صراعه معاهم هيكبر أكتر بعد ما يبدأ بدر يكشف أعماله غير قانونية، من الماتشات المشبوهة والشغل السري اللي بيتم من ورا الناس عشان يحقق أرباح ضخمة. جليلة مش هتسيبه لوحده، لكنها هتقف جنبه وهتدعمه، خصوصا في صراعه مع عبده الشيخ وفرج العمدة ووحيد اللي عايزين يهدوا المنطقة بالكامل بعد ما اكتشفوا وجود آثار وكنز تحت الأرض. وهنا بيدخل بدر في مواجهة خطيرة علشان يحمي الناس والمنطقة. من أهم خطوط الأحداث كمان محاولة جليلة إن هي تثبت لبنتها يارا إن هي ما سابتهاش بإرادتها، وإن شاعر هو السبب الحقيقي في بعدها عنها. ومع الوقت ومساعدة بدر الحقيقة هتظهر، ويارا هتبدأ تقرب من أمها تاني. أما ياسين فدوره هيبقى معقد جدا، لأنه هيقرب من يارا ويقربها وهيتجسس عليها، لكن تصرفاته الغريبة هتخليها تشك فيه. وبعد صدامه مع شاهر ممكن نشوف في النهاية إنه هيقلب عليه وهينضم لصف بدر. الصراع ما بين جليلة ونهلة كمان هينتهي بشكل مختلف، لأن الحكاية هتظهر إن الخلاف ما بينهم كان بسبب الناس اللي حواليهم، ومع الوقت ممكن يحصل صلح ما بينهم بدل العداوة. كمان لغز الحادثة بتاع اسكندرية هيتكشف أخيرا، وهنكتشف إن نهلة ملهاش علاقة بيه، والشك الأكبر هيكون حوالين شاهر أو أطراف قريبة منه كانت عايزة تدمر جليلة. على الجانب العائلي أهل جليلة هيبدأوا يدفعوا ثمن الطمع بتاعهم، خصوصا بعد اكتشاف خيانة مرات أخوها واللي هتكون سبب في انهيار البيت وخروجها من حياتهم. وساعتها العيلة هتفهم إن جليلة كانت السند الحقيقي ليهم، لكن العقبة الوحيدة هتكون رفض المجتمع وعرض جليلة لعلاقتها ببدر، لأن طبعا المستوى عن المستوى يفرق. ديت نجمة كبيرة وممثلة، والتاني حارسها الشخصي، وطبعا هيبقى فيهم حوالي كتير عشان يفرقوا ما بينهم، خصوصا من الدهب. العلاقة هتتعرض لاختبارات صعبة، وفي النهاية بعد سكوت شاهر والشرطة هتقبض عليه الشبكة كلها تتكشف. وبعد ما جليلة هترجع بنتها وعلاقتها بأهلها تتحسن، المجتمع هيبدأ يتقبل الحقيقة، ونشوف النهاية السعيدة المنتظرة، وهي هتبقى جواز جليلة ببدر بعد رحلة طويلة من الصراعات والتضحيات. والنهاية تثبت إن الحب الحقيقي ممكن يبدأ من مكان محدش كان يتوقعه. دي كانت النهاية المتوقعة في المسلسل وننسى اللي كان. لو عندك نهاية تانية يا ريت تكتبها لنا في التعليقات، ولو شايف إن النهاية دي هتكون منطقية يا ريت برضه تقول لنا. ويا ريت لو الحلقة عجبتك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، علشان إن شاء الله ملخصات تانية كتيرة. والسلام عليكم.